عسلامة، مرحبا بكم. نعرف اللي طولت الغيبة عليكم. هبطت هنا بفيديو جديد. استغليت اني خرجت انا وصاحبتي، مشينا لشاط الزهرة. اول مرة الحقيقة اني نمشيله. عجبني برشا. فيه قاعدة حلوة متاع عائلات، وفيه زادة معناتها مناظر ياسر مزيانة. والبحر بصراحة قديش أنا يعجبني. معناتها أكثر حاجات في السياحة أنا نفضلها ديما الحاجات الساحلية والمناطق اللي فيها بحر. حس الماء وحس الموجة، نحسه يشرب الطاقة السلبية الكل ويعطي ديما نفسية أحسن ببرشا. لهنا خرجت كما قلت لكم. شفت البلاصة اللي أول مرة عجبني الزينة اللي في الشط. عاملين هناك نتراو فيهم، معناتها أنا حبيت نصور لوحات هكايا عاليين بالدرجة، وتلقى معناتها درجيحة. الشبكة هذيك اللي جات تدرجح عليها بنت صاحبتي. خليتها معناتها عملوا الحقيقة جو هما كصغار، عجبتهم الدرجيحة وقعدوا يلعبوا عليها هي واختها. عجبني الديكور والقعدة برشا. لهنا هاكم كما تراو فيهم الكراسي فوق اللوح. هو لوحة هاكا عالي تطلع له بالدرجات، وكل طاولة وكرسي فوق اللوحة هذيك تلقى معهم شبكة بالدرجيحة. ومن غادي زاد فما قهوة أخرى. فما بالطبيعة نادل يجي يسأل ما تشرب، وكلها هيك الشبكة اللي جات تدرجح عليها البنوتة. واستمتعت الحقيقة بالقعدة برشا. أجواء ياسر حلوة. الحقيقة مانيش مرتاحة برشا في التصوير، على خاطر نحب ديما لو ماكسيموم بوسيبل نبعد على تصوير الناس وكل. نبعد ديما معناتها ونخلي التصويرة بعيدة على العباد. ولهنا من بعيدة هيكل كيفاش يكون المنظر العام متاع البحر. لهنا باش نخليكم تتفرجوا بالأصوات الحقيقية بتاع البحر. نحاول الشبكة Già pastore, vero? Dai. قدام الكرسي ده. هو الكرسي اللي هاي يا ماما تحب نصور؟ هاي يا ماما لف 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 الصباح.